الإنسان بشر، الإنسان مهما بلغ من السلطة أو النفوذ أو العلم أو المال أو حتى القوة الجسدية، يوم من الأيام سيواجه ربه تحت الثرى، تحت التراب كما هو تراب. فلنعمل لهذا اليوم. ديننا يفرض علينا أن ننظر لما بعد الحياة، أن ننظر لما بعد القوة، لما بعد المال، لما بعد النفوذ، لما بعد السلطة، لما بعد العلم. هل عملنا في دنيانا نافع؟ ونرجو من الله عز وجل أن يعفو عنا ويغفر لنا وأن يقدر ما عملناه جميعا، ويرحمنا عندما يكون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب